السلام عليكم، أنا زكريا بوخلفة، خريج المعهد العالي للصيد البحري في شعبة mécanique marine. هاد قرينا في طيلة ال3 سنوات اللي قريناهم هنايا بزاف، تعلمنا بزاف على الأنظمة البحرية وكيفاش صيانة المحركات و les systèmes، tous les systèmes، كاع les انواع ديال les circuits، circuit frigorifique، circuit hydraulique. يعني ال formation عامرة بزاف وكتنفع بزاف. بالنسبة للافاق اللي كتفتح لنا المدرسه، كتفتح لنا بزاف ديال الافاق، خصوصا في البحر، خصوصا à terre، الا بغيتي تخدم حتى à terre. يعني حيت كتكون عندك واحد ال formation globale على la mécanique.